السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. اليوم غادي نخصصوه لي زيكزيرسيس اللي عندهم علاقة بلونكادرومون، وغادي نبدا باول اكزرسيس اللي كيطلبوا منا فيه سواء اكس سواء ايغريك اعداد حقيقية اي دي نومبر ريال، بحيث x عندنا compris entre 2 et 4 و y est compris entre moins 3 et 1. السؤال ديالنا هو اعطي تأطير للأعداد x plus y plus 1 و y moins 2x. وغنخلي لكم واحد شويه الوقت باش نخدموا هاد ليكزرسيس هذا. دابا غادي ندوزو للحل ديال ليكزرسيس ديالنا. قلنا سوا x et y deux nombres réels compris entre x est compris entre 2 et 4 et y est compris entre moins 3 et 1. La première question قلنا هي أننا نأنكادريو x plus y plus 1. أول حاجة غنديرو هي أننا نأنكادريو x plus y وعاد نديرو ليها plus 1. وغادي نبداو باش نأنكادريو x plus y. قلنا ديجا في القاعدة أننا لا بغينا نأنكادريو واحد لا سوم tel que x est compris entre a, b ou y est compris entre d et c تنأنكادريو الأطراف مع بعضياتهم أو لي مومبر لي بروميير مومبر مع بعضياتهم، وهاد لي مومبر عاوتاني مع بعضياتهم، وبالتالي كنحصل على a plus d يعني هادي بلس هادي عاوتاني b plus c. يعني هي اسهل طريقه اسهل حاجه في لونكادرومون هي لا سوم، يعني ني كنجمع الاطراف مع بعضياتهم. وبالتالي غنطبق هذيك الغولاسيون هنايا. عندي هنايا اكس هي 2 هنا بلس موان 3 وهنا عندي 4 بلس 1. وبالتالي غنحصل على l'encadrement تاع x plus y est compris entre 2 moins 3 حيت هنا بلس موان هنايا 2 سيني بلس مع الموان كتولي لنا 2 سيني اوبوزي كتولي لينا سيني نيجاتيف. يعني هنايا نقدروا نحيدوا هاد البلس وتولي عندنا ديريكتومون موان 3. وبالتالي غتكون عندي هنا موان 1 حيت 2 موان 3 هي موان 1 و 4 بلس 1 سي 5. هذا لونكادرومون تاع x plus y. دابا غادي نديرو x plus y plus 1. غادي نذكر بالدرس ديال الترتيب، نذكر بالريغل نيميرو 1 اللي كنا تنقولوا on ne change pas le sens ديال لينيغاليتي. يعني هاد السونس هادو هما هادو لي سونس ديال لينيغاليتي. قالك on ne change pas le sens de l'inégalité quand on ajoute un même nombre aux deux membres de l'inégalité. يعني لا اجوتيت الميم نومبر يعني اجوتيتو هنا و اجوتيتو هنا، يعني هاد لو سيني ديال لينيغاليتي جو لو غارد يعني جو لو كونسيرف. يعني هنايا كانت عندي x plus 1 y اللي هي هادي درنا لها بلس 1 اللي غنديروها حتى هنا بلس 1 وحتى هنا غنديرو بلس 1، يعني نديروها في لي دو كوتي. يعني غنكونسيرفيو هنا لو سيني او ميم طون حتى هنا غنكونسيرفيو حتى هنا لو سيني. يعني غتبقى لي هنا غتولي 5 بلس 1 وهنايا عندي موان 1 بلس 1. يعني اجوتيت بلس 1 بلس 1 وقلنا ان لو سيني تاع لينيغاليتي ما تيتبدلش. يعني لا اجوتيت الميم نومبر في لي دو مومبر ديال لينيغاليتي
لو سيني ديال لينيغاليتي ما كيتبدلش، تيبقى هو هذاك اون لو كونسيرف. وبالتالي كنحصل على x بلس y بلس 1 اي كومبري اونتر، هنايا موان 1 بلس 1 اللي هي 0، وهنايا عندي 5 بلس 1 اللي هي 6. وبالتالي هذا هو التأطير ديالي ديال x بلس y بلس 1. غادي ندوز لثاني تأطير اللي كيطلبوا مني فيه التأطير نتاع y موان 2x. اول حاجه خصنا نعرفو هي ان y موان 2x هي نفسها y بلس موان 2x، يعني خاصنا نأطرو واحد لا سوم اللي كتكون من y و موان 2x، يعني نأطرو y ونأطرو موان 2x ونديرو ليهم لا سوم. بالنسبه ل y راه كتبقى هي هذيك، هي موان 3 و 1. بالنسبه لموان 2x كي غادي نديرو باش نأطروها، حنا تنعرفوا ان x est compris entre 2 et 4. ملي كنضربو في موان 2 ديجا شنا في الدرس ديال الترتيب نرجعوا للدرس ديال الترتيب. ديجا شنا في الدرس ديال الترتيب اننا اون شونج كنشونجيو هاد لو سونس ديال لينيغاليتي. On change le sens de l'inégalité quand on multiplie par un même nombre. ملي كنديرو la multiplication par un même nombre ويكون نيجاتيف، يعني الا ضربت في نومبر نيجاتيف راه كيتغير ليا لو سونس ديال لينيغاليتي، راه ما كنغارديش لو سونس ديال لينيغاليتي. هنايا عندي x est compris entre 2 et 4. الا ضربت في موان 2 x راه هاد لا ضربت هنا في موان 2 وهنا ضربت في موان 2 وهنا ضربت في موان 2، يعني هنا في 4 وهنايا في 2، هادي موان 2 في 2 و موان 2 في 4، راه كيتشونجا ليا لو سونس ديال لينيغاليتي ديالي. هاد لو سونس كيتفاريا، يعني ملي كنضرب في ان نومبر négatif راه كيتشونجا ليا لو سونس ديال لينيغاليتي. on ne conserve pas le sens ديال لينيغاليتي ديالنا، وبالتالي غادي نحصل على موان 2x est compris entre هنايا موان 4 وهنايا موان 8. وهاد الكتابه هي نفسها، هاد الكتابه هي نفسها الا هزيتها بحال هاي عندي موان 2x، الا هنايا عندي موان 2x كبر من موان 8 وصغر من موان 4، يعني زدينا هادو وردينا هادي هنا وهادي هنا وردينا لي سيني، وبالتالي كنحصلوا على موان 8 وموان 4. وبالتالي دابا عندنا التأطير نتاع y والتأطير نتاع موان 2x. بقات ليا غير ندير لا سوم. بالنسبه لا سوم ما عندي حتى كونديسيون، يعني انني غندير لا سوم عاديه، يعني هنا موان 3 موان 8 موان 3 موان 8 لو بروميير مومبر مع لو بروميير مومبر اللي هي موان 3 موان 8 هي موان 11، وهنايا عندي 1 وموان 4 1 بلس موان 4 اللي هي موان 1 موان 4 اللي هي موان 3. وبالتالي هذا هو التأطير ديالي ديال y موان 2x. غادي ندوزو للتمرين الثاني
اللي كيطلبوا منا فيه سواء اكس و y عددان حقيقيان c'est-à-dire deux nombres réels بحيث x est compris entre moins 5 et moins 2 et y est compris entre 4 et 8 قالوا لنا اعطي تأطير ل 2x moins y و x y و x sur y. نخلي لكم شويه الوقت عاد ندير لا سوليسيون ولا لا ريزوليسيون ديال ليكزارسيس ديالي. غنبدا لا ريزوليسيون تاع ليكزارسيس ديالي. هنا طلبوا مني ندير تأطير تاع 2x moins y. هاد الكتابه هادي هي نفسها، هاد الكتابه هي 2x plus moins y، يعني غنأطرو هاد العباره هادي. بالنسبه للتأطير ديال 2x قبيله قلنا اننا on change le sens ديال l'inégalité quand on multiplie les deux membres par un même nombre négatif، ولكن في هذه الحاله راني ضربت غير في نومبر بوزيتيف. اون فوا كنضرب في نومبر بوزيتيف جو غارد لي سونس ديال l'inégalité، يعني الا كانت عندي مثلا x صغر من 4 وضربت هنا في جوج وهنا ضربت في جوج وهنا ضربت في جوج، هنا راه جو غارد لو سونس ديال لينيغاليتي، هذا اون لو كونسيرف بويسكو انا ضربت في نومبر بوزيتيف راه ما كيتفارياش ليا هاد لو سونس ديال لو سونس ديال لينيغاليتي ديالي جو لو غارد. فوقاش تنبدلو الا ضربت في نومبر نيجاتيف، ملي تنضرب في نومبر بوزيتيف راه ما كنبدلش لو سونس ديال لينيغاليتي ديالي، وبالتالي غتبقى ليا الميم اوردر. يعني هنايا عندي موان 5 وهنا موان 2 وهنا غنضرب في جوج وهنا غنضرب في مولتيبلي باغ 2 ايسي وهنا غنضرب هنا في 2، وبالتالي غنحصل على 2x سي كومبري اونتر هنايا موان 5 فوا 2 اللي هي 10 وهنايا عندي موان 2 فوا 2 اللي هي موان 4. هنايا راه هنا موان بالنسبه هنايا عندي لا ملتيبليكاسيون اونتر دو، هنايا لي سيني عندي دي سيني ديفيرون دونك سنحصل على سيني ديفيرون. هنا عندي دو سيني ديفيرون كنحصل على سيني ديفيرون. ودابا ملي اطرنا درنا لونكادرومون ديال 2x دابا غندوزو للتأطير لموان y. عندي y est compris entre 4 et 2. بالنسبه لموان y بطريقه اخرى هي موان 1 فوا y، هذه هي موان 1 فوا y، يعني ضربت y في ان نومبر نيجاتيف، يعني غنطبق عليه الريغل اللي قلت قبيله. يعني هنا عندي موان 1 فوا y y compris entre. بالنسبه ليسونس راه غادي تبدلوا لي بويسكو راني ضربت في نومبر نيجاتيف. ملي كنضرب في نومبر نيجاتيف راه اون غارد با لو سونس ديال لينيغاليتي ديالنا. يعني هنا غنضرب في موان زان وتهنا كنضرب في موان زان، يعني فوا 4 وتهنا وهنا فوا 8، وبالتالي كنحصل على موان y est compris entre هنايا 4 موان 4 وهنايا عندي موان 8. هاد الكتابه هي نفسها، هاد الكتابه هي موان y est compris entre moins y est compris entre moins 8 و moins 4، وبالتالي تأطير ديال 2x
مادمنا حصلنا على التأطير ديال 2x اللي هي كومبري اونتر موان 10 و 4 و موان 4، وحصلنا على التأطير ديال موان y اللي كومبري اونتر موان 8 و 4. بقى انني ندير لا سوم هي 2x بلس موان y بلس موان y et compris entre pardon et compris entre moins 10 moins 8 اللي هي moins 18 وهنايا moins 4 اللي هي moins 8. وهاد العبارة هادي هي نفسها 2x moins y، وبالتالي هذا هو التأطير ديالي 2x moins y est compris entre moins 18 و moins 8. دابا غادي ندوز للتأطير ديال x ديال x y. ديجا قلنا اننا باش نونكادري واحد لو برودوي خاص يكونوا عندي A و B و C و D دي نومبر بوزيتيف، عاد تنطبق عليهم لا غولاسيون x y est compris entre A C و B D. ولا بد خاصني هاد الكونديسيون، خاص A و B و C و D يكونوا دي نومبر بوزيتيف، سينو راه ما كنطبقش عليهم هاد القاعده. خصهم يكونوا دي نومبر بوزيتيف، عاد تنابليكي عليهم انني كندير البرودوي ديال الاطراف مع بعضياتهم A في C و B في D. وبالتالي هنايا عندي x est compris entre moins 5 و moins 2، يعني ما نقدرش نطبق على هاد الغولاسيون. باغ كونطخ في y نقدر نطبقها حيت عندي y est compris entre 4 et 8 دو نومبر بوزيتيف. يعني باش نحقق الكونديسيون يكونوا عندي هاد لي دو مومبر اولا الاطراف ديال هاد لونكادرومون بوزيتيف، خاصني نضرب في الموان. يعني ملي اون فوا غنضرب في الموان غادي نحصل على دي نومبر بوزيتيف. يعني دابا عندي هنايا x est compris entre moins 5 و moins 2، الا ضربت في الموان هي ضربت في موان 1، يعني هنا هادي غتجي لهنا، هي تولي ليا 2 وهادي غتجي لي لهنا غتولي ليا 5. اولا نزيد نفسر هاد القضيه هادي، الا ضربت x في الموان زان كيتبدل ليا لو سونس ديال لينيغاليتي ديالي، تيتبدلوا ليا لي سونس. يعني اون فوا كنضرب لي مومبر في نفس العدد راه كيتبدل ليا لو سونس. يعني غتولي ليا هنايا في موان 2 وهنايا في الموان 5، وبالتالي غنحصل على موان x est compris entre 5 et 2. وهاد الكتابه هادي هي نفسها موان x est compris entre 2 et 5 اللي قلت قبيله. حيت هنا اش كيولي عندي موان x كبر من 2 اللي هي هادي، و موان x صغر من 5 اللي هي هادي. غير هادو كتبتها بطريقه اخرى، راه هاد الكتابه وهاد الكتابه راه هي نفسها، راه غير مكتوبه بطريقه اخرى. وبالتالي دابا ولاو عندي لي كونديسيون باش نضرب مع بعضياتهم، حيت دابا كلشي ولا عندي بوزيتيف. دابا ولهنا ملي وصلت لهاد السطاد هذا راه ولات عندي هاد لي كونديسيون، يعني ولات عندي 2 و 5 و 4 و 8 دي نومبر بوزيتيف، يعني نقدر نطبق عليهم هاد العلاقه. وبالتالي ملي غندير البرودوي اللي هي موان اكس فوا y غادي نحصل على هنايا نضرب هادي في هادي هي ا سي هي 8، وهنايا عندي 5 في 8 اللي هي 40. وبالتالي عندي موان اكس y est compris entre 8 و 40. ولكن انا في الكيسيون ديالي ما طلبوش مني موان اكس y، طلبوا مني اكس y. انا هنا ضربت في الموان غير باش نحقق الشروط باش يوليو عندي دي نومبر بوزيتيف. ولكن ان فوا تلقى
لونكادرومون راه ماشي هو اللي طالبينه مني في الاخر، طالبين مني اكس ايغريك، ما طالبينش ندير موان اكس ايغريك. يعني باش نلقى اكس ايغريك يسوفي انني نضرب في الموان. منين غنضرب في الموان غادي نطبقوا عاوتاني ديك العلاقه اللي قلت لكم قبيله. اون فوا كضرب الموان لو سونس ديال لينيغاليتي لي دو هاد لي سونس كيتفارياو كيتبدلوا لي سونس اون نو كونسيرف با لو سونس ديال لينيغاليتي. يعني بالتالي في الاخر ملي غادي نطبقوا ديك العلاقه غادي نحصلوا على x y est compris entre -40 et -8. وهذه هي النتيجه النهائيه اللي غنحصلوا عليها. يعني باش زدنا من هنا لهنا رحنا ضربنا في نومبر نيجاتيف، وقلنا ديجا في العلاقه ولا في الريغل ديال لوغد on change le sens ديال une inégalité quand on multiplie les deux membres par un même nombre négatif. يعني ملي كنضرب في عدد سالب راني كنبدل لو سونس ديال لينيغاليتي. هنا من هنا لهنا راه درنا بزاف د لي زيتاب راني ديما كنخدمهم عليهم، بغيتش نعاودهم هنايا. وبالتالي هذا هو لونكادرومون ديال اكس ايغريك. بالنسبه للسؤال الثالث يطلبوا منا لونكادرومون ديال اكس على ايغريك. ودابا عاد نشوفوا الطريقه كيفاش انكادريو الا كان عندي اكس سور ايغريك. الا كانت عندي اكس سور ايغريك كيفاش غنكادريها؟ عندي اكس سور ايغريك هي نفسها اكس فوا 1 sur y. عندي x هي x sur y هي نفسها x fois 1 sur y. يعني الا بغيت نونكادري x sur y اول حاجه كندير هي انني نونكادري 1 sur y. اول حاجه هي كنأطرو 1 sur y وعاد تندوزو التأطير نتاع البرودوي ديالهم. ولكن راه هذا عنده شروط، كاينين دي كونديسيون. هاد العلاقه ما غادي نطبقها الا الا كانت عندي الا كانت عندي باغ اكزومبل اكس، الا كانت عندي اكس est compris entre a et b و y est compris entre d et c. خاص هاد لي نومبر هادو يكونوا دي نومبر بوزيتيف عشان نطبق هاد لا ريلاسيون هادي. يعني الا طلبوا مني انكادري x sur y انكادري برومييرمون 1 sur y وعاد تنضرب في x. غادي نعطي واحد ليكزامبل ابار هاد ليكزامبل اللي خدمنا عليه، عاد غادي ندوز ليكزامبل عاد ندوز الحل ديال التمرين ديالي. باغ اكزامبل عطاوني انكادري x sur y avec عندي x est compris entre 2 et 4, y est compris entre 1 et 5. شنو الطريقه اللي غادي ندير؟ قلنا الا بغينا انكادريو x sur y غادي نبدا بلونكادرومون ديال 1 sur y. يعني 1 sur y هنايا est compris entre ملي تيكون عندي لانفيرس راني كنقلب هاد حتى انا عندي قطعا تتبقى قطعا ما كردوهاش او تساوي. هنا عندي 1 sur y يعني كتولي ليا 1 sur 5 وهنا كتدير ليا 1. يعني تيكون عندي المقلوب راني كنقلب هذه كتجي لهنا وهذه كتجي هنا وتنديروا لهم لانفيرس. وبالتالي عندي 1 sur y est compris entre 1 sur 5 و 1. هذا هو 1 sur y وعاد تنضربوا في x fois 1 sur y. غادي نحصلوا مادام عندي دي نومبر بوزيتيف 2 و 4 2 و 1 sur 5 و 4 و 1. يعني راه كندير لا ملتيبليكاسيون عادي، يعني كنضرب الاطراف مع بعضياتهم. يعني كنحصل على 2 fois 1 sur 5 2 fois 1 sur 5 وهنا 4 fois 1. وبالتالي لونكادرومون نتاع x sur y هو 2 sur 5 و 4.
هذا عطيتو اكزامبل باش نشرح. عاد غادي ندوز للحل ديال ليكزيرسيس ديالي. قلنا الا عطاونا التاثير نتاع اكس سور ايغريك، اول حاجه كنبداو بها هي اننا كنأطرو ان سور ايغريك، عاد تندوزو للتاثير ديال لو برودوي. والكونديسيون اللي عندنا هي خاصهم يكونوا عندي دي نومبر بوزيتيف اكس و ايغريك كومبري اونتر دي نومبر بوزيتيف. غنطبق هاد الريلاسيون هادي. غادي ندوز لا ريزوليوشن ديال ليكزيرسيس ديالي. هنايا قلنا باش نأطرو اكس على ايغريك غنبداو بالتأطير نتاع ان سور ايغريك. غنبدا ب ان سور ايغريك، عاد غادي نضرب في اكس. بالنسبه ليا هنا ان سور ايغريك، هنا عندي ايغريك كومبري اونتر 4 و 8. بالنسبه ل 1 سور ايغريك كنقلبهم وتندير لانفيرس، كتولي ليا 1 سور 8 وهنايا 1 سور 4. نرجعوا للدرس ديال الترتيب باش نزيدو نفهموا هذا الشيء اكثر. يعني هنا 1 سور ايغريك كنقلبوا لوردر، يعني هنا كتولي ليا لانفيرس كيولي هنايا 1 سور 8 كتولي ليا هنا، وهنايا كتولي ليا 1 سور 4. بالنسبه لاكس دابا قلنا ملي لقينا 1 سور ايغريك غادي نضربوها في اكس. بالنسبه لاكس عندي كومبري اونتر موان 5 و موان 2. وانا ديجا قلت انني الا بغيت الاخر التاثير نتاع اكس سور ايغريك خاص هاد لي نومبر اللي تيكونوا او بي و سي و دي خاصهم يكونوا دي نومبر بوزيتيف، خاصهم يكونوا عندي دي نومبر بوزيتيف. انا في هاد الحاله عندي دي نومبر نيجاتيف، يعني خاصني نردهم بوزيتيف. الا بغيت نردهم بوزيتيف خاصني نضرب في موان زان، غنضرب كلشي في الموان زان، يعني نضرب موان 5 في موان زان، نضرب اكس في الموان زان، ونضرب موان 2 في الموان زان. وقلنا اننا ملي كنضربو في نومبر نيجاتيف لو سونس ديال لينيغاليتي تيتفاريا، يعني on ne conserve pas le sens ديال لينيغاليتي ديالنا، يعني كيتبدل ليا لو سونس ديال لينيغاليتي ديالي. وبالتالي كنحصل على moins 1 fois x est compris entre، هنايا moins 5 في الموان 1 هي 5، وهنايا moins 2 في 2 هي 2، في 1 هي 2، في moins 1 هي 2. وبالتالي عندي moins x est compris entre 2 et 5. تنعاود نأكد حاجة أخرى، أن هاد الكتابة هي هاد الكتابة، راه نفس راه ما بدلت حتى حاجة. هاد الكتابة هي هاد الكتابة، غير هادي جبتها لهنا وهادي جبتها لهنا، راه ما تبدلت حتى حاجة، نفس الكتابة. وبالتالي غندير لو برودوي اللي هو موان اكس باش نطبق العلاقة ديالي يكون عندي دي نومبر بوزيتيف، يعني moins x compris entre 2 et 5، وعندي 1 sur y compris entre 1 8 و 1 4، يعني هنايا moins x هي 2 وهنايا 5 فوا وهنايا 1 sur 8 وهنايا 1 كار. بالتالي كنحصلو على هنا 2 في 1 sur 8 هي 2 sur 8، وهنايا عندي 5 sur 4، وهنا 2 sur 8 نقدروا نختزلو هي كتولي ليا 1 sur 4. وبالتالي عندي moins x sur y est compris entre 1 sur 4 و 5 sur 4. ولكن انا ما طلبوش مني نأطر moins x sur y، طلبوا مني x sur y، يعني خاصني نحيد هاد الموا. الا بغيت نحيد هاد الموا خاصني عاوتاني نضرب كلشي في الموا، ومني كنضربو كلشي في الموا راه كيتبدل ليا لو سونس ديال لينيغاليتي ديالي. نحاول نكمل هنايا، يعني غنضرب كلشي في الموا،
موان إكس سور إيكغيك غنضربها في موان زان و هادو غنضربهم في الموان، يعني موان زايد تولي لي هنايا. بالنسبه للموان ملي كنضرب في الموان شنو كيوقع؟ كيتبدل ليا لو سونس ديال لينيغاليتي، يعني غيوليو ليا هكا. بالتالي هنا الا ضربت في الموان غنحصل على موان 1 sur 4 وهنايا موان 5 sur 4. وهذه الموان في الموان دو سيني باغي كنحصل على سيني اوبوزي، وبالتالي x y est compris entre moins 5 sur 4 et moins 1 sur 4. هاد الكتابة هي نفسها هاد الكتابة، راه ما بدلت حتى حاجة. وبالتالي دائما الا بغيت نأطر واحد لانفيرس ولا بودة كنأطر برومييرمون 1 sur y وعاد كنضرب في x. الا كانت عندي بغيت نأطر x sur y ولا بودة كنأطرو 1 sur y عاد تنضرب في الاكس. وكونديسيون خص هاد لي نومبر اللي يكونوا اونتر x و y يكونوا دي نومبر بوزيتيف. ملي تيكونوا دي نومبر بوزيتيف راه كندير الجداء ديال الاطراف مع بعضياتهم ا في سي و بي في سي. سينو الا ما كانوش بوزيتيف تنحاول نردهم بوزيتيف وعاد تنكمل الخدمه ديالي عادي.